This way. This way. Wow. هسه احنا في الشلالات طبعا. It's from هذا من الجانب الامريكي وهذا Grill and enjoy Niagara delicious entrees, snacks. Crew, thank you for sailing with Hornblower Niagara Cruise. Large section broke off and fell near the end of Prospect جفه هذا الشلال بجفه وجفه The Bridal Veil لا is a لا natural world wonder. The ليش يقول المنظر لا يما There are over 500 falls. بس الستة فاير ما قدامك. ما اقدر، السفينة قوية. ليش؟ اخر شيء من اكبر الشلالات، هذا اللي وراي الخيل، ذاك هو الشلال. Alongside the dock, our crew will direct you to eat. يلا صور. من الشلالات كانت كلش. شلالات نياجرا اليوم ما تنسون حتى شيرات وال like وال subscribe وياكم على اليوتيوب. راح اراويكم نزل من وطن وعلى باخرة اشوفها الواحد يروح لله. يلا الكابتن بدا. يابا يابا بعد طردونا بعد ما اقدر اضيف.